السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين. اليوم فيديو جديد في magasin Beauty for Sisters. المهم هذا ال magasin البنات ديال كيبيعوا الملابس المحجبه، يعني كما كتشوفوا هنايا كلشي العبايات وهذوك les caméos اللي كيتلبسوا عليهم وكيجيو الصراحة زوينين. هانتوما كتشوفوا كيكونوا l'ensemble، وعندها الصراحة بزاف الحاجات، عندها القفاطن، عندها كلشي. هنايا نتوما غتشوفوا معايا واحد القفطان تيجي simple هكايا ومع les sandales، عندها حتى les sandales، السيكان، كلشي. هذه جلابه كتجي على هذا الشكل هذا، في هذا اللون ديال ال grenat. هذا البنات داير كما قلت لكم تيكون الداخل بوحدو والفوق بوحدو، يعني كتلبسو الداخل داير بحال شكل كسوه وكتلبسو عليه هذاك الشيء اللي من الفوق، تيجي مستور بزاف صراحة زوين. شفتوا الداخل ديالو تيكون sans manches، وعلى برا تيكون هذاك الجيلي وتيغطي لك كلشي صراحة. وخلاص كاينين des عباية simples، وعندها حتى الخمارات البنات. المهم الخمارات ما صورتش لكم بزاف، mais راه عندها حتى الخمارات، وخمارات زوينين وهابطين وكلشي، يعني مع ال pièces ديالهم. هنايا نتوما كتشوفوا دايرة عباية simple، كاينين العبايات simples، كاينين des robes، وكاينين حتى الخمارات كما قلت لكم، وكاينين القفاطن. هذا داير بحال شي جيلي هكايا كتلبسوه على شي كسوه simple هكاك. هذه دايرة عباية بهذا الشكل هذا، هاد الثوب دابا اللي خارج ديال الساتان ومع الحزام ديالها البنات. هذه حتى هي عباية، يعني عندها بزاف ال couleurs، كتجي على هذا الشكل هذا، كيجيو طوال mais راها البنات كتنقص، يعني راه حتى انا شريت من عندها واحد الكسوة وراك الا مثلا شريتو شي حاجة وجاتكم طويلة بزاف هي كتنقصها لكم، فهمتوا؟ كتعبركم وكتنقصها لكم من تحت صراحة، يعني بلا ما تهزوا الهم الا كانت شي حاجة طويلة بزاف. حيت حتى انا خديت من عندها وقالت لي راني تندير تنقص في les robes اللي جاتو طويلة تنقص ليه فيها، ماشي مشكل. ايوا صافي، هانتوما كتشوفوا les عبايات عندها في الاشكال، يعني كل واحد والذوق ديالو. كاينه ثاني هذه على هذا الشكل هذا، نتوما كتشوفوا كي جاية، كتجي زوينة الصراحة. الدين ديالها تيجيو بحال الا منبتين شوية بهذاك الدونتين. كاينه خلاص هاد la robe هادي عصرية دايرة simple، حتى هي زوينة الصراحة، هي عصرية ماشي عباية. كاينه هاد الكسوة حتى هي صراحة زوينة. المهم راه الاثمنه تيبانوا لكم البنات. هاد الكسوة زوينة الصراحة، يعني مستورة وعريضه الصراحة، وتجي هذه ما تحتاجوش تنقصوا فيها ولا والو، حيت هي اصلا ما طويلاش بزاف. المهم نتوما كتشوفوا العبايات، يعني راه عندها في الاشكال، وريت لكم كاع، ماشي كلشي صورته ولكن صورت لكم داكشي اللي قدرت عليه، حيت عندها الصراحة بزاف الحاجات. هذا يا البنات تيجي على شكل عباية sans manches، هذا اللي قلت لكم شفتوه. ومن بعد كتشريو هذه كدير واقيلا شي 15 اورو وكتشريو ليها الفوق ديالها. هذه خلاص عندها les manches، هذه كتلبس بوحدها. عندها هادو des قفاطن simples بحال هكايا دايرين بحال يعني هكا زوينين pour العيد ولا شي حاجة هكايا، هما simples تيجيو اليدين ديالهم بحال هكا وبالحزام ديالو. هذا اللي قلت لكم تاني شفتوه، عندها في الاشكال البنات، وراه ما غاليينش بزاف. شفتوه كي تيجي، يعني بالنسبة للبنات المحجبات راه تيجي زوين تلبسيه هكايا كما قلت لكم في الطول، ما تخافوش راها كتنقص في الطول. الا جاكم طويل كتنقص فيه. شفتو كيجي هكايا sans manches، ومن بعد كتشريو هذا وكتلبسوه عليه. دابا هادو اللي خارجين البنات، بزاف البنات يلبسوهم، يعني تلبسي هذاك وتلبسي عليه هذا مع فولاخ، صافي وراكي دايرة الحجاب بحال الا دايرة الخمار نيشان. يعني انتم كتشوفوا كيفاش كيجي، انا غنوري لكم. يعني عندها les couleurs البنات، les couleurs noir، les couleurs beige، les couleurs bleu، على حسب نتوما ال couleur اللي كيعجبكم. وكتلبسوه على داير بحال الجيلي هكايا، وكتلبسوه على هذاك سميتو اللي وريتكم قبيله، كتلبسوه عليها وصافي، كتلبسوا الفولار ديالكم وصافي راكم محجبين. هنايا كاينه واحد la robe دايرة على هذا الشكل هدايا، ما يعني دايرة بحال شوميج طويله. بالنسبة للبنات اللي كيعجبهم تاني هكا كيلبسوا شوميج تكون طويلة مع شي سروال هكاك في الابيض تجي زوينه، ولا سروال في البيج. هي غادي يبان ليها السروال غير شوية من التحت حيت عريضة وطويلة. كاينه هذه خلاص عصرية، هذه في الاحمر حتى هي راه طويلة، راه تتبان لكم كي دايرة. هانتوما كتشوفوا راها جاية حتى لتحت. المهم البنات انا غنخلي لكم جميع المعلومات في صندوق الوصف، غادي نخلي لكم l'adresse ديال ال magasin، وراها كاينه في Tourcoing البنات. المهم راه كتبيع بزاف د الحوايج المحجبات، حيت كاينين بزاف البنات يعني منهم انايا بعض المرات كتبغي تلبس شي حاجة هكاك، كتبغي تشري شي غوب ولا شي عباية ما كتلقاش صراحة. كاين هاد l'ensemble هذا تيجي على هاد الشكل هذا، شفتوه راه l'ensemble البنات، وراه مستور وطويل وكلشي، واللون ديالو زوين في البيج وفيه دوك الطريزات، يعني راه غادي يجي في اللبسه زوين البنات. ولكن دابا حيت غير معلق هكايا تيبان عادي. كاينه هاد la chemise هادي في هاد اللون هذا اللي شوية مجهد هاد اللون، ما كاينين البنات اللي كيعجبهم يجي زوين مع شي سروال في البيض. انا خلاص كاينين يعني راه عندها بزاف، ما قدرتش نصور لكم كلشي. عندها حتى هادوك les manteaux طوال بالنسبة للبنات اللي كيلبسوا هكاك عباية وتيبغيو ال manteau يكون طويل ما يبقاش تبان العباية هكاك في النص، راه حتى هادوك les manteaux راه عندها هاد la chemise هادي حتى هي زوينة الصراحة. هانتوما كتشوفوا هنايا راه كاينين بزاف les عباية les simples والخمارات، يعني عندها كلشي. شفتوا les couleurs البنات، يعني les couleurs ديالهم كيحمقوا. يعني قلت لكم ما كتلقاوش بزاف بحال هاد ال magasin هنايا في فرنسا، يعني راكم عارفين كنلقاو les magasins ديال الدراري الصغار، mais تلقاو ال magasin هكايا فيها الحوايج ديال العيالات، وخصوصا بحال هكايا مستور ولا شي حاجة راه ما كتلقاوش الصراحة. يعني كتقلبوا ما كتلقاوش الا كومونديتو par internet ولا شي حاجة هكايا. ايوا المهم دابا انا راني وريتكم هاد ال magasin هادي، غنخلي لكم l'adresse ديالها في صندوق الوصف. انا déjà كنت صورت فيها فيديو ولكن شحال هادي، انا دابا عاوتاني مشيت عندها. ودابا حيت مع رمضان والعيد راه الناس كيبغيو يشريو حاجة تكون طويلة هكايا وزوينه. عندها هكا هاد les robes اللي دايرين بحال هاد الشكل هدايا، بحال هادي انا اللي خديت في l'orange. المهم عندها بزاف الاشكال وبزاف les couleurs. انا المهم وريتكم داكشي اللي قدرت عليه وداكشي اللي ما قدرتش عليه صافي خليته. كاينه هاد la robe هادي كتحمق الصراحة، شوفوا كي كتجي هابطة والثوب ديالها كيحمق البنات ومبرد زوينة. شفتوا ال couleur ديالها كي داير واسعة وفضفاضه. المهم نتوما كتشوفوا الاثمنه راه تيبانوا لكم البنات، ولا ما نبقى نعاود لكم في الاثمنه. كاين البنات هاد الكسوة هادي نتوما كتشوفوا كي تجي، بالنسبة للناس اللي كيعجبهم هاد ال couleur تجي simple راه مصولديه. ايوا صافي، يعني هنايا باقي الخمارات، يعني قلت لكم عندها بزاف بزاف الاشكال وبزاف ال couleurs. عندها حتى des manteaux. Simple. عندها des gilets ديال الخيط، يعني بالنسبة للبنات اللي كيبغيو يلبسوا هذوك les gilets اللي كيكونوا عندهم يدياتهم عراضين بزاف، راه حتى هما عندها، حتى هما كاينين. ايوا هادو les foulards، يعني des foulards هكايا، عندها جميع les couleurs البنات، 5 اورو الواحد. عندها les couleurs، les beiges، les gris، اي واحد خطر لكم على البال، اي couleur، 5 اورو هادو الواحد. عندها جميع les couleurs. هادو الصراحة ما سولتهاش شحال، هادوك اللي مطرزين شويه، هادو 7 اورو البنات. غتكونوا déjà كتعرفوهم، هادو راه زوينين حيت ما كيعذبوكش بزاف فاش كتبغي تصايبهم، دغيا كيتصايبوا. هادو 7 اورو الواحد، وهادو لهنا 3 euros 50، هادوك اللي تحت 3 euros 50، وهادو حتى هما 3 euros 50. هنا تاني كاينين les chemises البنات و les ensembles، حتى هما كاينين des chemises simples بحال هكايا. هنا فين قلت لكم كاينين les gilets ديال الخيط، يعني تلبسوهم هكايا بحال دابا هاد الوقت ملي ما كيكونش البرد وكتبغيو شي gilet تيكون طويل ومستور، راه كاينين تما. كاين شوفوا هاد القميجه كي تتجي، هاد l'ensemble هذا شفتو راه ensemble البنات، تيجي مع بعضياتهم في هذاك التوب ديال التوب ديالو ديال الكريب، زوين. كاينه هاد الكسوة هادي كتجي الصراحة زوينة حتى هي مستورة، وراها هابطة حتى لتحت، يعني ماشي مجرجره ولكن هابطة حتى لتحت. ايوا المهم البنات نتوما كتشوفوا بعينيكم راه كلشي كاين الصراحة، غير الا بغيتي تختار. حتى انا كنبغي ناخذ الوقت صراحة باش كنبغي نشري شي حاجة، كنختار غير بشوية حتى كنلقى داكشي اللي بغيت، حيت ملي تيكون بزاف د الحاجات صافي كتلف. شفتوا هاد ال manteau هذا كي تيجي، انايا حتى التكاشات وداكشي بالنسبة للعراضات البنات، يعني بالنسبة للعراسات وداكشي راه كاينين التكاشات هنايا، يعني في les couleurs وكل وحده والثمن ديالها. يلا البنات حتى لهنايا صافي الفيديو ديالنا غادي يكون تسالى. شكرا بزاف على المتابعة، ما تنساونيش من اللايكات ديالكم ومن ال partage، واللي ما تابوناش ف la chaîne تابونا. ما تنساوش انا غنخلي لكم المعلومات ديال l'adresse في صندوق الوصف، وحتى الانستغرام وفيسبوك. يلا بسلام عليكم، شكرا بزاف.